السلام عليكم. عايزه تعملي بقى العيش الشمسي كده وما عندكيش الادوات بتاعته او مستصعباه خايفه تعمليه؟ يلا بينا بقى النهارده هنعمل احلى والذ واطعم وصفه للعيش الشمسي بدون اي تعقيدات بقى، بدون اي حاجه كده صعبه. هنعمله بطريقه مبسطه جدا وسهله جدا، بأمر الله هيطلع معاكي تحفة جدا من غير بقى ما نحط في الشمس، بدون أي أدوات بقى أو الألواح اللي بنحط عليها كده العيش في الشمس. وهنعمله في فرن البوتاجاز بأبسط طريقة تتوقعيها. نسمي الله ونصلي على الرسول ويلا بينا. أول حاجة بقى هنعمل النهاردة، هنستخدم كيلو من الدقيق متعدد الأغراض. نخلته كويس قوي قبل ما اشتغل في الوصفة. تمام، هننزل عليه بمعلقة كبيرة من الخميرة الفورية، معلقة كبيرة من السكر، رشة كده من الملح صغيرة. ونبدأ بقى نقلب المواد الجافة كده كلها مع بعض. والدقيق اللي استخدمته النهارده دقيق متعدد الاغراض، يعني مخصص للمعجنات. تمام، هننزل بقى بكميه السوائل، وكميه السوائل بتتحدد على حسب نوع الدقيق اللي انت بتستخدميه. يعني انا هقولك بالظبط انا استخدمت قد ايه مع كيلو الدقيق النهارده، لان طبعا نوع دي بيختلف من مكان لمكان. فهقولك ازاي تظبطي كميه السوائل او كميه الميه اللي هتنزلي بيها على الدقيق عشان العجينه تظبط معاكي. انا استخدمت 3 كوبايات الا ربع بالظبط من السوائل. انت بتنزلي بكوبايتين ميه، الكوبايه الثالثه بتنزلي بنص الكوبايه، وبعدين بتنزلي بيها بالتدريج واحده واحده لحد ما العجينه كده تظبط معاكي. انا عايزه كده قوام العجينه يكون طري او لينه كده بالشكل اللي انت شايفاه. انا عايزاها بتلزق. تمام، انا مش عايزه العجينه ناشفه او يابسه. هنبدأ بقى كده نقلب كده الدقيق مع السوائل لحد ما الدقيق كده يختفي تماما. هنبدأ بقى نشيل كده الاسباتولا، وبعدين هنقلب بقى وهنعجن بايدينا. هو العيش الشمسي عبارة عن طريقة عجن عجنتيها تمام هتاخدي احلى والذ وابسط طريقة للعيش. تمام، هيطلع معاكي تحفة جدا بأمر الله. بعد ما الدقيق بقى بيتشرب كده كل كمية السوائل اللي حطيناها، هتبدأي بقى تعجني بالشكل اللي انت شايفاه ده. هتمسكي كده العجينة وهتخبطيها كده في البولة اللي بتشتغلي فيها. هتمسكي كده من تحت لفوق، وبعدين تجهزي بقى طبق كده او بولة فيه مية، وهتنزلي ايدك كده في المية، وبعدين هتبداي تعجني. وطبعا خطوة المية هنا هتقولي ليه بنستخدم مية او ليه بنحط ايدينا في المية. العجينة طبعا عشان طرية او نسبة السوائل فيها بتبقى عالية، بتحسيها كده بتلزق فبتمسك في ايديكي. فالمية طبعا بتساعدك ان العجينة ما تمسكش في ايديكي وتعجني العجينة كويس قوي. تمام، هتنزلي بيها حوالي 3 مرات كده 4 مرات في المية. وكل طبعا ما تعجني بتدخلي هواء جوه العجينه، وطبعا العجينه بتنعم معاكي وبتكون قوامها كده بالشكل اللي انت شايفاه. مفيش ابسط ولا اسهل من كده. تمام، اعجنيها كده حوالي 10 دقايق لحد ما تديكي الشكل الناعم اللي انت شايفاه ده او القوام الناعم اللي انت شايفاه ده. العجينه بتاعتك تحفه جدا ما شاء الله. وصلنا بقى كده للمرحله ديت كده وتمام. هنشيل بقى كده شايفين كده قوام العجينه هو ده اللي انا محتاجاه. متخليهاش طريه قوي عن كده علشان تقدري تتحكمي فيها وانتي بتقطعيها. تمام، نشيل بقى كده ايدينا وبالاسباتولا كده نلم طبعا العجين كده اللي بجوانب البوله. تمام، وعندي بقى هنا ايدي حطيتها في الزيت. عندك بقى الصواني اللي هتشتغلي فيها، اي صواني بقى او اي سجون فرن متوفره عندك. بلي ايديكي بقى كده بالزيت وهتمسكي العجينه هتقطعيها. تمام، وبعدين هتنزلي بيها شويه في الدقيق. طبعا الصواني حطيت عليها كلها رده، لازم العيش الشمسي يتعمل على رده. تمام، والرده طبعا متوفره عند اي بقال بقى هتلاقيها. تمام، هنبدا بقى ننزل ايدينا في الزيت ونمسك كده العجينه بالراحه. بتطلع بكل سهوله ومش بتلزق في ايدينا ابدا. هننزل بيها الاول في الدقيق، وبعدين هننزل بيها على الرده في الصينيه اللي هنشتغل بيها على طول. تمام، العجينه هنا انا مش بسيبها تخمر، انا بفردها كده في الصينيه اول باول. يعني اول ما بتخلصي عجن كده بتحطي ايديكي في الزيت وتبداي بقى تقطعي العجينه. انا هنا عملت العجينه النهارده كيلو دقيق عملته على 4 ترغفه. تقدري طبعا تعملي اكبر من كده لو انتي كميه اكتر من كده، لو انتي عايزه حجم اصغر من اللي انا عاملاه تقدري تعمليه على 5 على 6. يعني حجم الرغيف انت اللي بتتحكمي فيه على حسب طبعا انتي ما انتي حباه قد ايه. تمام، انا النهارده كيلو دقيق عمل معايا 4 قطع كده من العيش او 4 ارغفه من العيش. اظن مفيش اسهل ولا ابسط من كده. اهم حاجه ايدك في الزيت، هتبليها بالزيت، بعدين هتنزلي بيها في الدقيق، وبعدين هتنزلي بيها في الصواني. تمام، وابدأي بقى افردي. تمام، يعني احنا مش بنسيبه يخمر، احنا بنخمره مره واحده بايديكي بقى في الزيت كده، وهتبدأي تفردي العجينه. مفيش اسهل ولا ابسط من كده. لو وصلتوا بقى معايا لحد دلوقتي اتمنى بجد تضغطوا لي لايك، عشان فعلا الفيديو حلو جدا ويستاهل ان يوصل لاكبر عدد من الناس. شايفين ما شاء الله لسه ما خمرتش العجينه، وشايفين بقى الفقاعات كده الهواء اللي طلعت فيها علشان عجناها مظبوطه.
خلصناها بقى ووصلنا للمرحله ديت وفردناها على الصواني في فرن البوتاجاز بقى، وهتقفلي عليها او هتغطيها بفوطه كده وهتسيبيها لتخمر بقى للمره. شايفين لحد ما يكون كده قوامها بالشكل اللي انت شايفاه ده، او حجمها كده يتضاعف بالشكل اللي انت شايفاه. وهي ديت المره الوحيده اللي بنخمر فيها. نتكلم بقى على التسويه المظبوطه بعد ما وصلت كده بالشكل ده او خمرت، بتاخد حوالي نص ساعه طبعا عشان الجو حر دلوقتي. فرنك بقى يكون سخن كويس قوي من فوق ومن تحت، وهتبداي بقى تدخلي الصواني بتاعتك في الفرن. اول ما بتاخد اللون التمام بقى ده وبتتظبط معاكي، بتطلعيها فوطه بقى. لو حسيتي ان وشها كده ناشف، فوطه وهتلفيها فوطه مطبخ، وهتسيبيها حوالي كده ربع ساعه 10 دقايق بيطرى، وبيبقى بالشكل القمر اللي انت شايفاه ده. ما شاء الله تحفه. لو انت مش هتستخدمي الكميه كلها، هتحفظيه بقى في اكياس كده في الفريزر وتطلعيه قبل ما تستخدميه بشويه كده وهتسيبيه يفك. الف هنا يا رب وشفا على قلبكم. قولوا لي بقى الطريقه سهله ولا لا، واكتبوا لي رايكم في الكومنتات، واستنوني فيديوهات تانية كتيره، والسلام عليكم.